28 ملاعبي كيف ما حكينا احنا on est avertis، تعدينا ب expérience سابقه ça fait un mois التالي في الكان، نعرفوا les cas Covid، نعرفوا ثم امكانية كبيرة اللطف، معناتها c'est le même laboratoire اللي باش نتعاملوا معاه اللي تعاملنا معاه في الكان، donc ثم risque، حاولنا باش نحميو رواحنا. ازيد القائمة كان باش يكون فيها 26 ملاعبي، خيرنا باش يكونوا 28 على الاقل بزيد solution، surtout على مستوى حراسة المرمى. نعرفوا احنا في الكان الاخرانية deux gardiens معناتها خذاو ال cas Covid، ومن الطاف الله معناتها اللي لقينا les ressources باش عوضناهم في الفترة هذيك، كانوا زوز موجودين مع العقوبة نتاع فاروق المصطفى، donc poste critique شويه، خيرنا باش يكونوا في اربعه. باقي اللاعبين نفس الشيء، زدنا باكثر مهاجم هو تقريبا على العادة اللي كانت موجوده. نعرفوا اللي وهبي الخزري باش يكون غايب في المباراة الاولى، donc مشينا في l'option باش نعوضوه. اليوم 28 ملاعبي، 28 جندي باش يكون على ذمه تونس، ان شاء الله ربي يوفقنا.